الياس خبرني، قول لي، خبرني انا اختك، خبرني مالك. البنات كي راكم دايرين؟ اخباركم؟ طحنت اللحم بال hachoir، درته زعما كفته في داك الحال، جاني كفته علامة البنات، قسما بالله تقول كفته. واو ما شاء الله. شوفوا ال hachoir تاعي كي تطحن غاية، شوفوا والله الا جا كفته. شوفوا درت اللحم مع الشحم. شي تكومونتولي كيفاش les commentaires ما كاش. البنات les commentaires ما كاش. دقيقة نجيب تليفون الزوج، لازم نجيب تليفون الزوج نقراكم. نرجعو دقيقة البنات. ابراهيم قولي يا ماما. ابراهيم يا طويلة يا ابراهيم، هذا ال commentaires ماشي طالعه. وكان التليفون على العام دايرها بيه. سلام فاطمة، كي راكي؟ ça va الحمد لله. انا عمري لا شيت كفته واجدة، ديما نرحيها في الدار سواء اللحم ولا الدجاج. علامة. انا هذا وين بسم الله سيتها والله العظيم، هذا وين اول مرة سيتها. روحي بها لاسطنبول، اللبسه اللي رحت بها عند اسماء الباج. وين اللبسه اللي رحت عند اسماء اختي بها الباج؟ والله ماني عاقلة. اشوا شريتيه من الجزائر؟ لا ما تفرق عمري. شوفوا واو، شوفوا واو علامة. راكي مدوشه واه دوشت حق قيلت، حق قيلت انا والدراري قيلنا. صح صح. دقيقة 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 باش نروحو نقعدو في الصاله. دقيقة الياس. دقيقة روحو معايا. قلت لكم باللي البنات حوجيانه من الياس وحوجيانه. وعلى ولدي هاك المغارف العبيه مع الياس. الياس قلت لكم شي شغلت نقول لكم، قلت لكم باللي دوشت غير كملت القضية. انا رحت رقدت، ما نكذبش عليكم، خبطتها برقده ومن بعد كينا نضروك دوشت. الدراري ما ندوش لهمش، انا نطحن به الدجاج اللحم يجي فيه مع علامة. اش باغي دير؟ حشا ندير كفته والفريت. اختي غير مرقه المرقه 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 اختي بزاف. نقلو شوية بطاطا. هيا قلت لكم تما والله العظيم هذا وين حسيت روحي مع داك الدقديق راح لي، داك الاخر كاع راح لي، فهمتوا؟ الاولى كنت مدقدقه ميته باغية نموت، تقولي لي كلبه نقول لك انا هي. تعرفوا من قيساش نط البنات، تعرفوا من قيساش نط من 7 لا وي 7. ابراهيم الياس البارح مرض لي تقيا وكاع حاشاكم من 2 تاع الليل وهو قاعد. وهو قاعد، هو قاعد، هو قاعد، هو قاعد، وانا قاعدة معاه، وانا قاعدة معاه، وانا قاعدة معاه. جبت معاه 4 تاع الصباح، عاود ناض على 7، ça y est 7 من نوض، ça y est من ناض نوض. انا بروحي كنت باغية نوض بكري. هذا اختي كنت نتفرج ال live عند وحده ولقيت femme عالي، كي سقساوها حلفت بصحتها ما دارت حاجه، قالت على وحده خانزه تبلوكيت. انتي اختي ديبلوكيها وسمحي لي على التدخل المتتبعه وفيه الشيرات. اختي ما تبلوكيتش، على ما تبلوكيتش، لا عمري اختي ما تبلوكيش. صوالح صراو في ال privé حبي، سمعتيني عمري؟ صوالح صراو في ال privé، ماشي تاع la page. صوالح هاد الصوالح اللي صراو في ال privé، وهضرت معاها زعما normal، c'est bon ما كان والو البنات، فهمتوا؟ فهمتوا خواتاتي؟ سلام اختي فاطمة، كي منورة يسلمك. طيرت البغري بلاد هاني دير الوجع في الكرش. اختي داك البغري راه في الكوشة والله ما كليته. شي بغي يا فاطمة اختي، واش درتي فيا ملي سمعت حكايتك على سهيلة البارح وانا مورا ليها هبط نبكي ما عارفه علاه. ماشي سهيلة، سليمة الشيرات. وين تاع عرس سهيلة؟ سهيلة عرسها le 20، ولدك يشبه لك، مانيش عارفه. عطيتو البغرير يدير وجع في هذاك الكرش، والله ما على بالي بالك عمري. عطيني الياس فاطمة توحشتك، على ماكش ديري لي live بزاف. شتو الشيرات اللي قتلت صاحبها وراجلها فيسيك، قتلت صاحبها وراجلها. قلت لكم بلي غدوه ان شاء الله نبكروا على 7 تاع الصباح، parce que هما غدوه ان شاء الله ينزلوا على 3، نبكر على 7 تاع الصباح نروح لاسطنبول، خاطر حنا اسطنبول بعيد علينا ب4 سوايع البنات. اسطنبول بعيد علينا. اما لا ديروا في بالكم باللي نوض على 6 تاع الصباح، نوض نوجد روحي ونوجد للدراري. كاش توجد العرس ويفط كان والو، normal normal، شنو نوجدو normal. باين نلبس قفطان وقيله في عرسها، باين نلبس قفطان خفيف، ريو عليا وقولوا لي. قالت لي في عرسي، قالت لي لبسي قفطان، قالت لي كيفاش في عرس سليمة تلبسي قفطان، قالت لي في عرسي ما غاديش تلبسي. هي بحثت لي est-ce que نلبس قفطان ولا نلبس ولا نشري روبه تاع العراس، بحرت لي والله. قلعي لهم فم، خلي راه يلعب بها ساكت ما يجيكش باب. ياه انا نستنى فيك. سلمك عمري، الله يبارك ولدك شباب يسلمك. لبسوا كاع قفاطين مش مليح يلعب بها اختي، واش دابا نديرو لاهي معاها. وين تزوجت اختك؟ انا ماشي اختي، لا. وقفطان خير ensemble تاع les jupes جاك هايل مع الصندال، يا هذاك تاني شباب وهذاك تاني شباب. بصح هذاك على بالكم خواتات، هذاك باين بصح في الخاتم تاع سليمة، فهمتوا؟ هذاك نلبسو في الخاتم تاع سليمة، نهار اللي يجيو يديروا لها الخاتم نلبسه. وسليمه قلت لها بلي نهار الخاتم تاعك لبسي قفطان، قلت لها لبسي قفطان، لبسي عاداتنا نهار الخاتم تاعك ونهار الحنة. الشيرات خواتاتي دوك نفهمكم، الحنة ما تقدرش تلبس القفطان. علاش ما تقدرش تلبس القفطان؟ الحمل البرد وغادي يديروها برا، فهمتوا؟ غادي يديروها في واحد الطحطاحه في la salle العرس، غادي يديروه في la salle. دروك نفهمكم، راجلها هو اصلا كيما راجلي من تمري دايرين من ديك العروبية، بصح هما ساكنين في كزل جحامهم، فهمتوا؟ وهما حنا عندنا هنايا صراك، حنا انا تاني حنتي درتها في العروبية، لا تعقلوا عليا انا، لا تعقلوا، انا حنتي درتها في العروبية، عطاونا واحد الكراج هكا، داك الكراج كبير درت فيه حنتي، فهمتوا؟ كان البرد بزاف، كانت في جونفي، انا اهات كان باغي يديرها برا، ومين كنت في جونفي دايرها. بصح الشيخ سليمة قال لك لا، قال لك نديروها عند داري في دار العروبية، parce que عندهم زوج سكاني، عندهم سكنه في كزل جحامه، وعندهم سكنه عندهم سكنه في الباطيمات، وعندهم سكنه وعندهم حوش كما حنا نقولوا دار كبيرة في العروبية، فهمتوا؟ اما لا قال لك الحنة نديرها حتى في داري، ماشي في دارو، في دارو نديرها برا، ثم برا يجيبوا طوابل والكراسه ويجيبوا les chanteurs، فهمتوني خواتاتي؟ ويديروا عاداتهم. ربي يخليك عمري. شنو هاد السليمة بنت خالتي؟ ها ايوا قلت لكم شيت خواتاتي، اختها فاني راح تزوجت في الماء. يا بنيتي باش زويله اختي سليمة، حكايتها ما خلت فيا والو، ربي ان شاء الله ربي يخليكم شيت. اما لو قلت لكم شيت خواتاتي، نحاولنا هذا التعليق عليها épinglé تو تاع تعليق، انا ما عندي حتى حاجة épinglé. سهيلة ماشي اختي، سهيلة بنت جارتنا. انا اختي اسمها شاهيناز، ما اسمهاش سهيله، حنا نعيطوا لها سهيله، فهمتوا؟ انا اختي اسمها شاهيناز، ضليت commenter لي هنايا شاهيناز، ماشي اختي اللي راهي طالعه. لا لا سهيلة لا، راح العرس نيشان. لا سهيلة يتقارع لدارهم في الخاتم، غادي نروحوا في خاتم تاع سهيلة. لا شيرات، لا خواتاتي، لا خاتم تاع سليمة. سهيلة مازال الخاتم تاعها، سهيلة مازال الخاتم تاعها ومازال حنتها ومازال عرسها. سهيلة بدير الخاتم والحنه في رحبه، فهمتوا؟ قبل الحنة، نهار الحنة امها غادي في الفطور غادي دير طعام وغادي دير، نروحوا حنا جزائريات طعام وكاع، ومن بعد كاينه في الليل يديروا لها حنتها ويديروا لها خاتمه، هي ثاني بيديروها لها برا والبلاصه اللي تكون فيها عجوزتها. ومن بعد كاينه عرسها وين ما تسكن هي كاينه la salle تما، وانا ثاني سليمة وين ما تسكن سليمة كاين la salle تما، من la salle لدارها direct، فهمتوني؟ نحيتها فهمتو عالي، ماشي انا ساره لازم تنحيها، انا عندي حتى حاجة ما يخارج، انا خواتاتي ما كان والو. ها بالك راكم تشوفوا التليفون ما فيه والو، والله التليفون خاوي. ها شوفوا، ها مانيش عارفه لا تشوفوا ولا لا، ما حسيتش كاع كيفاش نوريكم، انا ما عنديش كاع les commentaires على دي، راني نشوف فيكم منه. هاي واش يا خواتاتي قلت لكم. اما لا الشيخه قال لك بلي لا ندير لها عرسها برا، اما انا قلت لها سليمة من غادي يديروك عرسك برا، قلت لها البرد في العروبية، البرد في تمري دايري، قلت لها البرد، قلت لها انا تسعفيني قفطان اللي كريتيه، كريت قفطان على ميرابيل، غادي من نجي ندير لكم ميرابيل عنده قفطان، ميرابيل عنده كريت من عنده انا قفطان هبال هبال، ماشي قفطان، كريت من عنده قشابيه ولا مش عارفه كي يقولوا لها، معمر كاع معمر القفطان اللي كريته من عنده هبال، سليمة تاع العالم. دبري لي تركي والله ما كان عمري اختي على قالك فاطمة تزوج الرجالة. اي الشيرات خواتاتي قلت لكم، قلت لها شوفي، قلت لها في خاتمك لبسي القفطان تاعك، كريت قفطان همه في خاتم، هات لبس قفطان يدخلوا هما داخلين هنايا تلقى اي الياس صاي هرسها، ايا بصحتك، ايا بصحتك الياسي، ايا بصحتك الياس، بصحتك بصحتك، مشي تعوجهمكم، مشي تعوجهوكم طباشير، مشي تعوجوكم الديكور، بصحتك عمري، بصحتك ولدي. قلت لكم تكشيطه هاي وقشابيه، انا قلت لكم تكشيطه كريت من عنده تكشيطه شابه همله خياتي، قلت لها بلي شوفوا، قلت لها التكشيطه لبسيها نهار الخاتم تاعك همه، فهمتوا؟ الخاتم تاعها همه وشان. قلت لها وقولي لراجلك يشري costume، يكري costume marron على حسب التكشيطه تاعك، قشابيه تاع الراجل التكشيطه. ميرابيل يصبر عليك مكريه شحال من نهار اختي، ميرابيل الحب حبي متسالي، ميرابيل ما يصبر على حتى وحده، وانا يصبر عليا متسالي، كاع دارنا كراو عليه كاع، حنان اختي، اسماء، سهيلة، ام سهيلة، امل، سليمة، كاع كرينا عليه تكشيطه. لا علينا، قلت لها بلتي التكشيطه تاعك لبسيها نهار الخاتم تاعكم، من يجوا عندك هنا هذيك يشوفوا العادات ونبلاصي لك الخاتم وكاع، فهمتوا؟ بنتي جوي راح يتزوجوا تما، هاي فهمتوا خواتاتي؟ كيما هكا قلت لها انايا شو بغيت ندير لكم نهار الخاتم تاعها شيات خواتاتي لازم نديكوري نهار الخاتم تاعها، نرفد الكراسة هذه الطابله، هذه الطابله نخليها هكا يا البنات. هي الخاتم دي ما كان والو، الخاتم زعما هما يجيبوا ال une tarte وما يجيبوا الورد وما يجيبوا ال une tarte الورد الاخر تاعها كيما حنا نقولوا صوالح وكاع يجيبوهم يحطوهم فوق الطابله، فهمتوا؟ انا نشري غير طباسكات على الخاتم، نشري طباسات على الخاتم، فهمتوا؟ وعندي واحد هكا واحد الاخر تاع الخاتم ثاني نشري له مقص، نحي الطابله، والطابله ما نطيقش نحيها، الطابله يحطوا فيها الصوالح ال une tarte باش تقسم هي وراجلها ال une tarte وكاع، سمعتي؟ وطابله يليق obligatoire شغل توقف هي وراجلها هنايا ويبلاصي لها الخاتم ويجي واحد يقصلهم، فهمتوا؟ تزيد تبان هايوا. كيسان طوال، عندي كيسان طوال، نحط كيسان طوال هكا زوج هي وراجلها، ونحط هذيك تاع الخاتم. ونهار الخاتم، ونهار الخاتم ندير الراجل القهوة مالحة، قلت لكم راهم جايين صوالح شابين. تعرف شوفي حماتي وعجوزتي غدوه ان شاء الله بغيت نعرض نهار الحد مين يجوا يخطبوها نعرضهم، نعيط، ماشي انا نعرضهم، plutôt ولدهم يعيطوا لهم، انا خاطيني، فهمتوا؟ انا ما نعرضش، هذه ماشي عرضه حبي، هذه ماشي عرضه، هذه زعما غير قلت لاسم اختي روحي، قالت لك اسمعني الحال العروبيه، زعما اسم اختي الحال العروبيه، فهمتوا؟ تاع خاتم ميكرو من اختي انتوري ما عندناش اختي. لا خاتم وراه كي داير زوج يوقفوا ولا اختي شت الديكور انايا، لا الديكور طابله، دوك من يحطوا الانطخت نجيبوا الانطخت نحطوها، يجيبوا الورد، يجيبوا صوالح كما حنا نقولوا قفة تاع les parfums والروايح والمكياج وكاع، وراني فرحانة بها. ايا نحطها لها كي من هكا، فهمتوا؟ نروح انا وياها للسنجه نهار الخاتم تاعها، نروحوا عند واحد نعرفه يبيع الصوالح تاع الخواتم وكاع نشروهم، فهمتوا؟ نشري الحاشية الحمراء. ايه بصح الخاتم تاعها ما على بالناش وين تاع، فهمتوا؟ ما غير تجي تعقد، من تجي تعقد، فهمتوا؟ قلت لكم هذه زعما ماشي تاع عرض، راهم جايين يهضروا عليها برك. نصور توا نوريها normal. اسمع تحضر للخاتم، الخاتم مازال البنات، الخاتم مازال الشيرات، الخاتم بالك مانيش عارفه، يا قبل عرس سليمة بالك قبل عرس سهيلة، الخاتم مازال. ديري لها الحسل، نيشان قالها لي، قال لي ديروا لها الحسل، ما نديروا لهش الملح، قالها لي، فهمتوا؟ الخاتم مازال، زعما انا غير راني نقول لكم، فهمتوا؟ مازال الخاتم وكاع، سما حتى من يجوا لهنا يهضروا، فهمتوا؟ حتى من يجوا لهنا يهضروا وين انت الخاتم وين انت. وانا ما نطيقش نعرض الغاشي كيما حنا نقولوا حماتي بالك تجي، حماتي هي حماتي بالك تجي، parce que انا صالتي ضيقه، هما يجيبوا الزيور طفيت صحابو تاع هكا، يجيبوا الغاشي معاهم بزاف، فهمتوا؟ فهمتوا؟ وصالتي ضيقه انايا، سما خاصني كاع نقلع هذوك المخايط، شفتو المخايط كاع نقلعهم هكا، ونزيد ندير الكراسة، نحط كرسي هنايا كرسي هنايا، ال famille تاع كرسي غادي كاينه عند الباب باش يقعدوا هذوك الكراسة، هذوك الكراسة نزربحهم، فهمتوني خواتاتي؟ هذوك الكراسة نزربحهم، ها الكراسة هادو نزربحهم خواتاتي، باش البلاص، باش البلاص كيما هذه الطابله نقدمها شوية هنايا، كيما هنا نحط زوج طوابل زوج كراسة، تما هذوك الاخرين اللي راني دايرتهم عاد كنا نقلعهم، هذوك الطوابل نقلعهم، غادي كنا نحط كرسي، غادي كنا نحط كرسي هنايا، نحط كرسي. صوتها يهبل، وشتو يبغوا يشوفوا العروسة، العروسة بانت في ال live تاعي شحال من خطره من كنت في الجزائر مالكم، بصح ما فهمتش. سهيلة ماشي اختي، انا ما عنديش اختي سموها سهيلة، انا عندي اختي سموها شاهيناس، صاي هكا باش تبردوا، انا ما عنديش اختي سموها سهيلة، حنا نعيطوا لها سهيلة، سهيلة اختي سموها شاهيناز، ودايره فيسبوك تاعها شاهيناز، والتيك توك تاعها شاهيناز. كريس واحد ديكور تاع الخطبة، ما عنديش عمري كريستال اختي، كون عندي يكون كري تاع الخطبة. حنا عندنا المعيشة راهي غالية حبي. قراي ال commentaire تاعي، كاين لي انا ما عنديش، انا هنا les commentaires، انا هنا les commentaires ما عنديش، ما تسالي. خاصني ندخل لتيك توك من بعد كينا ونشوف عادات الاتراك نهار الخاتم شي يديروا شي ما يديروش، فهمتوا؟ النيشان شي يحطوا فوق الطابله، خاصني نشوف في النيشان شي يشوف شي يديروا. عجوزتي وحماتي قلت لكم راهم جايين نهار الحد. حباوي زاي في تركيا راه قريب 5 ملايين. غدوه شنو يصبح العشية؟ انا ما شربتش قهوة وما غاديش نشرب، parce que كون نشرب ما نتعشاش. بلا ما نشوفها بغيتها، سبحان الله، ربي يخليكم. لا حماتي نعرضها بينات وبنات السليمة. شو ولاد كيما نهار الحنة وحماتي نعرضها، نعرض صاحبه حماتي كاع العام مكبره بيا حتى هي، فهمتوا خواتاتي؟ نعرض شيرات لا بغاو يجوا في الحنة والعرس، نعرف البنات، نعرض البنات، عندي البنات نعرضهم، كاين امال، كاين امينه المستغالميه، كاين هذيك مريم، كاين سهيلة، هادي هادو هما، ما نعرفش انا بزاف زعما، الا بغاو يجوا مرحبا بهم، فهمتوا خواتاتي؟ قلت له عندكم وحده في الترك الله يرحمها، شحال الشرط عندكم؟ حتى نهار الحد يجوا يهضروا على الشرط. مساجات الله يبارك يبارك فيك. ام سنان، ام سنان رسلت لها message، قلت زعما لو كان تجي عندي وكاع ما زعما رواحي. ام سنان، ام سنان راني رسلت لها message، مازال ما répondيتش عليا. كنت نهضر معاها الساكنة ومن بعد كينا الا خرجت ولا، parce que رسلت لها message، قلت لها زعما الا تجي عندي للحنه ولا العرس، parce que انا قبل الحنة بنهار قلت لكم باين ندير قهوة للبنات، فهمتوا؟ باين ندير قهوة للشيرات. هذيك هي سهيلة تكون متزوجه، بالك تكون متزوجه، بالك تكون متزوجه. دوك انا ما على باليش العرس وين تا وكاع، فهمتوا؟ مانيش عارفه كاع. هذيك هي سهيلة تكون بالك متزوجه. نعرضها، نعرض ام سهيلة وكاع. خرج الدنيا هي راهي برا هي. شو تعرضيها؟ شو تخرج؟ شو شيت؟ حنا رانا في، انا راني في زك الدنيا. واش من شوشو؟ انا في انقرة رايحة شهر داخل الجزائر الدنيا، والله ما على بالي. شا داروا لك انت في شرطك؟ عمري انا في شرطي داروا لي 3 مسايس، وداروا لي gourmette وحده تاع فيها 3 حبات تعويز، سلسلة طويلة، سلسلة رقيقه، ومنقوش وخاتم. هذا هو الشرط تاعي عمري. بصح الشيرات غدوه راه مين ندير لكم ال live في المطار، اللي قال live يدير boum please، اللي قال live يطلع مين ندير لكم live في المطار. نروحو نقارعو لهم ليهم هما، ومن بعد كينا نروحو نعاودو نقارعو لبابا، parce que بابا ينزل على 8 تاع الليل وما ينزلوا على 3 تاع العشية، فهمتي؟ parce que هما ينزلوا قبل بابا. ندير لكم live معاهم وكاع، فهمتوا؟ قريبه لكم ام سينان في اسطنبول، plutôt في اسطنبول ام سينان. مريم هي اللي مريم تجي، مريم عمري، مريم هذه ما شاء الله مسكينه والله. فاطمة طاطاك راهي هنا حبسي. على انا شي قلت؟ شوفي في الحنة ديري عاداتنا وتقاليدنا باش يشوفوا عاداتنا. لا حنا ناس كبير، هاي لالا 300 واحد راه عارض اختي في الحنة. من نيتك ندير عاداتنا في الحنة؟ كي عاداتنا اختي الحنة تاع رجالتهم هما يديروها ماشي حنايا، فهمتوا؟ الحنة حنا خاطيتنا هما. لا ما نسيكمش حاجة اللي تعجبني اكثر، كيخلوا العروسة تبان، ماشي كي عندنا يلبسوا كيما العروسة، يلبسوا كيما العروسة. لا هما هنا العروسة تبان اختي، ما يلبسوش معاها دوك القفاطن ويلبسوه هما خير منها او يديروه هما خير منها وكاع. لا خليني نقول لكم كنت تشوفوا الاتراك قسما بالله شيات خواتاتي، الاتراك la plupart كاع يلبسوا القش normal في العراس. شحال من ساعة Alger والترك؟ ماشي Alger وهران عمري، 2 سوايع ونص، 3 سوايع ونص. ما يعشوش في الصاله، يعشوا في الصاله. انا راجلي ما عشاش، راجل اسم اختي عشا، راجلي ما عشاش، دار الكاطو والقهوة، parce que درناها في درناها جوية الزوج، فهمتي؟ اللي يديرها قيس الزوج ولا ما يعشوش، بصح الا داروها على 6 تاع العشية ولا يعشوا، فهمتي؟ دوك انايا عرسها قيساش وكاع ما على باليش هذا الشيء، مانيش قادرة تسمى تنهار لحد نعرفوا واش كاين، فهمتوني؟ تنهار لحد يعطوا la date تاع الخاتم، ويعطوا la date تاع عرسها، بابا يكون هنايا، راكم فاهمين؟ parce que بابا هو اللي راه متكلف بها. عطينا la date تاع سليم، ما نجي شده بالله ما على بالي. هما كيلبسوا ال simple classique تاع هيه. شاني نقول كي غيفضل معاها حوجي، انا فرحت وتخلقت في بلاصتك ديك الفرحة في داركم، يجي وحده ربي يخليكم. شيات صاي ماشي مكلفين، تلبسي طقم سروال وليكات ولا روبا وشابه وتحطي مسايسك وسلسلتك. هاي ونهار اللي وليت نلبس لكم مسايس وسلسلة ولاو يضحكوا عليا. لا شيات خواتاتي ما عندكم علاه تضحكوا عليا، الاتراك العادات تاعهم جايين كي من هكا، فهمتوا؟ العروسة نهار اللي يدخلوا يخطبوها ما تلبش قفطان وما تلبش بدعية، نهار اللي يجوا خطابه من يجوا خطبوها تلبس l'ensemble ولا تلبس روبا شابه، ولا نهار اللي يجوا يخطبوها شتو نهار غادي يجوا يخطبوها نهار الحد، اما نهار الحد تلبس لبسه normal وما ودير خمارها عادك، دير خمارها تلوي، دير maquillage simple ودير خمارها normal وتلبس لبستها، تلبس لبستها normal وتقابلهم. المهم ما تلبسش معاهم سرواجين، فهمتوا؟ سروال مع شوميز ولا روبا ولا la robe ولا جيبا مع pull تاعها، ولا ماشي كيما حنا من يجيو يخطبوك تلبسي بدعية وشتا ماكياج وشتا شعر مطلوق وشوفوا شعرك وشوفوا حياتك وشوفوا. هنا لا، هنا لا، هنا من يجيو يخطبوك عمري اختي تدخلي لهم normal. واش يديروا في الماكلة؟ ماكلتهم باينة، عندهم الروز والبلحم وعندهم الشور الحريره وجد الحشا مازال الحال، عندهم الروز. الروز، عندهم الروز باللحم والشوربه بالحريره وسلطه. اذا كان الصيف يحطوا الدلاع، المهم يحطوا حاجة دلاع بطيخ، المهم حاجة كيما هكا وصاي. هما وشان ربي هنا قسمت لي قلبي، ما فهمت والو. سويله بنطيح وسط الله يا ربي، ما على باليش عمري اختي لا سهيلة اختي ولا لا. oui ما خيتي نمشي نكوبي نروح للتيك توك نترشق شوية تما مع الشيرات. هن هنا كي جا حنا نفسخو رواحنا من الخطبة حتى للعرس. لا هما والو، وكيل عليك بوك. لا خيتي مشي جارتنا سليمة نشوفوها ولا والو، تشوفوها ديرينا live خطوة بخطوه، وندير لكم live عرس خطوة بخطوه. الا ما درتلكمش live نحط لكم les vidéos، المهم خطوة بخطوة الشيرات، فهمتوا؟ ما غادي وسليمه نوريها لكم، سليمة تبان normal ما عندهاش مشكلة. هذه الخلوطه تاع اسم سويله ما راحش تحبس من هذا، عباكم كنت رايحة قزه ونطيح. نهار الخاتم نشوف تحطي في كاطوهم ولا كاطونا. شوفوا نهار الخاتم، لا ماشي نهار الخاتم، نهار الخاتم ما يحطوش البنات. نهار الخاتم خواتاتي يجوا يخطبوها، يجوا يهضروا عليها، يقراو عليها، يقراو القران، تحط لاتاي، تحط القهوة لراجلها فيها الحسل ولا فيها الملح، يشرب راجل هذيك القهوة. من بعد كاين في السني يحط لها الدراهم، فهمتوا كيما حنا نقولوا انا غادي نجيب لها هذا السني هكا، هذا السني تحط فيه هذا السني سليمة كيما هكا، تجيب فيه قهوة، تجيب فيه كاس تاع ماء، فهمتوا؟ ولا سنيوات كيما هكا راهم صغار. عندي سنيوات كيما هنا نقولوا كيما هذا. رجعوا دقيقة. هكا الشيرات سني كيما هكا، هنايا كاس تاع قهوة وهنايا كاس تاع الماء، وتديه لراجلها، وراجلها لازم داك الكاس يكمله. باش علاش يكمل داك الكاس؟ كيما حنا يقول لك الكاس هذا مزيان، لابسه تريكو الشيلات بنت بصح راني لابسه تريكو زعما، فهمتوا؟ يقول لك باللي يكملها باش تشوف حبها ليه ولا المهم حاجة كيما هكا، فهمتوا الشيرات؟ فهمتوا؟ ولي امرها بوها بوك. لا اختي عندها ولي الامر تاعها جارتنا، والديها راهم جايين نهار السبت، راهم جايين غدوه ان شاء الله نتلاقاو بهم تما، فهمتوا الشيرات خواتاتي؟ قلت لكم تعطيهم كيما كيشرب. بعد كاين هو هنا في السني يحط لها الدراهم، ومن بعد كاين من هو يشرب قهوة يجوا الغاشي يحطوا لهم لاتاي كيما حنا نقولوا، انا ندور عليهم كاع لاتاي نعطيهم يشربوا لاتاي تاعهم، يشربوا لاتاي. ومن بعد كاين تجي هي وياه توقف لهنايا، يبلاصي لها الخاتم، يجوا هما يقطعوا لها الخاتم، يجوا la famille تاعه يبقاو يعطوا للطفله في الدراهم في البراويت، يحطوا للطفله الدراهم في البراويت. قهوتهم شابه ولا لا؟ قهوتهم شغل غير الماء، تعبري هذا الكاس تاع الماء ديريه يغلي داك الماء، بعد كاين ديري مغرف تاع قهوة وتخلطيها تعطيها يشربوها. كشغل نقولوا ما غبرة وصاي، ماشي مخلطه. يديروا الملح، لا انا اهات قال لي ديري الحسل، المهم دير راجلها فيه الحسل. ومن بعد كاينه تورينا راجل سليمة غدوه، شنو نوريكم راجل سليمة غدوه ان شاء الله. ومن بعد كاينه راجل سليمة مليح مليح ما شاء الله، والله العظيم مليح ما شاء الله، زعما ما فيهش العيب. انا رحت عنده وتلاقيته face à face، ما فيهش العيب. انا عجبني كيعلقوا الدراهم ولا الويزوا علامة، يجوا هما يعلقوا لها الدراهم بالمسايس هكا بالمساسيك ولا يحطوه في البراويت. ومن بعد كاينه شي خواتاتي قلت لكم تقسيميه وياه، تقطع الحلوة منا ترفد داك الورد، تقعد تتصور هي وراجلها هكا بالخاتم منا راكم عارفين تصاوير. ومن بعد كاينه يديروا الغناء، تبدا ترقص هي وياه والناس ينوضوا ويرقصوا والحالة وكاع، فهمتوا؟ نوريها انا كيفاش تسلم عليه، على بالي غادي نوريكم كيفاش تسلم على راجلها. وهو نعطي لاهاتي كاميرا بالتليفون، parce que الا غنديروا لها فيديو. تبغوا تشوفوا هي هو راه هايج راجلها، راه مقلق وين تيشوفها، راه مقلق وين تيشوفها راجلها. غدوه ان شاء الله غادي تشوفوا كلشي، غدوه ان شاء الله غادي تشوفوا مين يجي، من يتلاقى بيها، فهمتوا؟ نسقسو سليمة الا عجبها ولا لا، parce que اول مرة تشوف فيه face à face. هذا وين جيت، وين راح ديروا الفاتحة فاطمة؟ الفاتحة يديروها في داري، يجيبوا امام يفتح الفاتحه. الفاتحة ماشي كيما حنايا، فاتحة على بالكم انا نعقل عليها. الفاتحة تاعي تقلعي مكياجك، تقلعي الطفار، تقلعي كل شيء. يدخلوك لواحد الدار، هذيك الدار يكون فيها الولي الامر تاعك نتيا والولي الامر تاعه هو، ويكون فيها الامام، يكون فيها عمه هكا زوج ولا يقرا عليكم الفاتحة. انتي خمار كما تشوفوا في الافلام، كما تشوفوا في الافلام. مسلسل تركي مع سليمة غدوه ان شاء الله يبدا، غدوه ان شاء الله يبدا المسلسل جديد. غادي نلبس قلت لكم هذيك يسموه couturière ماشي قفطان كيسموه. وين تيجي اكثر من رجالات. ما شاء الله فرحانة، ربي يكملها بفرح، اللهم امين. غادي يجي مع سليمة، غادي يجي بابا وحنان اختي. اول ما نشوف وحده فرحانة بنت خالتها كيفك قلبك باهي خطومه. حلاه ما نفرح لهاش، ما فهمتش. سليمة صغيرة عليا، على بالكم غريانه هذيك عندها 19 عام. تحسبوها كبيرة، 19 عام غريانه هذيك، عليها ما نفرح لهاش. زايدة في 2006 2006 وقيلا ولا 2009 ولا حاجة كيما هكا. المهم عندها 19 عام والله ماني عارفه فاش زايدة، 2006 وقيله 2006 2007 هكا. وقتها العرس، عرس مازال. ابراهيم sen efendim ne oldu? Hadi tamam bana göster, hadi ne oldu? Ne oldu? Bu ne İbrahim? Ne dedim ben İbrahim? مخلص. روحوا البنات روحوا، ما خلى ما بقى، ما خلى ما بقى. انا نزيد نعطيكم الكاطو، نتوما وجوكم نقطع فيكم جدكم الزمان، نقطع فيكم الزمان. ماشي نعطيكم الكاطو، نعطيكم الخرا. دقيقة البنات، دقيقة. هذه كون نقالي نقيتها مع الدراري الشيرات، هذه كون نقالي نقيتها مع الدراري البنات. هذيكم شوفوا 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 شوفوا، كم تشوفوا البنات هذا النقا. دوك نديره كاع في شكاره. قاخ قاخ قاخ. قسما بالله تنقي ولا ما تنقيش مع الدراري والله العظيم. انا تسحفوني دار تاع الدراري خليها مدقلصه. والله انا بالنسبة ليا دار تاع الدراري خليها مدقلصه ما تنقيهاش. دوك هذا الكاطو كاع نفرغه في شكاره. هادو الدراري، حوجي الدراري، حوجي الدراري، حوجي الدراري، الله يسلطهم على العدو. امنيت امنيت يا اختي. شيرات روحوا نديرو شوية live في التيك توك البنات، روحوا نديرو شوية live في التيك توك. روحوا عندي التيك توك تاعي دايرة فاطمة زروقي البنات، غادي نكوبي منها. روحوا للتيك توك نجمعوا شوية تما. ايوا نروح ندير حشايه، ونروح ندير حشايه. صاي البنات روحوا تما، روحوا راني تما.